الغاشي، شوكات كاع الغاشي، ربب بب ربب بب ربب بب. خلطت في la mairie داروا لي livret A، زوجوني زوجوني ايوا انا الاخبار، هبلوني هبلوني الله يعطيني صبر. تروح للبلدية تخرج كاش ورقة تلقى روحك مزوج. في هاد ال caméra cachée نغلطوا للرجال اللي يجوا للبلدية باش يخرجوا شهادة الميلاد ونزيدوا لهم في البيانات بلي راهم مزوجين مع فلة ولا إيمان. خويا انت مش مزوج؟ كيفاش اختي نجينا الاولى تخرجي ولا راكي تخرجي معاه في l'extrait de naissance ديالو، تخرجي تزوج، تخرج له تزوج معاك. كيف تهضري اختي انت مهبوله راكي من نيتك؟ يا اختي واش نقول لك، السيدة كي تخرجي معاه مزوجه ال problème دوك ليك. لا مش مزوجه انا، مازالني صغيرة. لازم ديري معاه jugement اختي. انت اختي ما نقدرش نتزوج به، شوف صغيرة عليك وشابه عليك وقاريه عليك، ما نقدرش نتزوج بك انت. بزاف bien sûr حاجة باينة هذه. Oui bien sûr. اي مش تقولي لي مهبوله، اي احترم روحك ماذا بيك واسمك. ما تقوليش مهبوله، انا ماشي مهبوله، انا ماشي مهبوله، انا ماشي مهبوله، انا ماشي مهبوله، مش تقولي مهبوله، ما تهضرش معايا. ما تقوليش انا شاب عليك وقاري عليك، انت تعرفي les capacités واش عندي واش ما عنديش. شاب عليك وقاري عليك. غادي نخرج casier. دير لك واسمو، دير لك الزواج ماشي ما ينفعش. لا عندي casier صافي نمشي داخل الحبس. sait jamais على بالي. Donc خويا هذه تقدر demander لك دراهم، demander لك نفقه. هاي ما شحال demander دراهم حتى هي انا ما عندي والو. اسمع انا تهبلي معايا على بالك. معليش انت مهبول ولا مهبول ونتلاقاو واش فيها؟ انا تهبلي معايا، شفت انسان bizarre في الدنيا هذه، تقولي لي واحد ما شفتو كيما انت في العالم. معليش normal فيها والو. هي الدنيا. كيفاش نديرو اختي؟ انت بعد المكتوب عليك. المكتوب ربي هذا. انا عمري ما درت زواج في راسي وما نديرو في راسي. لا ديروا معايا normal. ديروا معاك. اسمع. نسكن وحدي. اسمع. نحيدك. هاي تشوفي ما تخلينيش نتقلق والله العظيم. ما تخلينيش نتقلق. الورقة تاعي ماشي تاعك، انا اللي مكتوبة مرتك ماشي انت. اسمع تخلينيش نتقلق والله العظيم. تضربني باغي. ما نضربكش، تخلينيش نتقلق خير من العفايس. لكن تقلق واش حد يضربني؟ لا ما نضربكش انا، علاه نضربك؟ علاه نضربك؟ انا ماشي، انا مربي ما نضربكش. ما شاء الله. جاكو حابين jugement طلاق. طلاق ودراهم، ندير في دراهم نفقه. دراهم نفقه. ندي دراهم، واش ندي دراهم؟ بك من الاخر ندي دراهم ما تنزليش. اسكتي انت، انا نطلق ويعطيني دراهم من الاخر. هذه هي، روح هاي الورقة، هاي روح كتبي الورقة هذه. انا نروح المحكمة. انا نروح المحكمة. انا من الاخر انا ما عنديش دراهم، قسما بالله ما عندي دراهم. والله ما عندي دراهم. على باليش بيك انا. على باليش بيك. هذاك انا شو، انا شوية مريض في راسي. انا تمام. انا نقدر نخليك هكذا، انا normal هكذا، ما تلقي ما والو. دخل الحبس. دخل الحبس. باينة وش صار هنايا. عندك livret famille انت معايا؟ هذيك الورقة اللي هذا عم بالك ما نعرفش انت عندك livret famille معايا؟ ساهل livret نخدموه normal. ساهل livret famille تخدمي انت livret famille. نخدموه normal. عقدنا انا وياك. نخدموه normal. فقط لك حنزوج. زواج هكذا بلا حتى كارت هكذا، خرج problème في واسمو. معليش صرا problème في يعطوك livret normal. عطي لها كلمتها انا قدامي وانا نشوف. واش نعطي لها كلمتها؟ قول لها راكي مطلقه. اختي راكي مطلقه. بثلاثة. راكي مطلقه، راكي مطلقه. ما نطلقش. راكو حابين تطلقوا، راكو حابين تتهناو، اروحوا ال bureau jugement باش نقول لكم c'est juste une caméra cachée. وطلقتها ومنك صح راكي تالق وروحي. اختي راكي مطلقه. بثلاثة. راكي مطلقه، راكي مطلقه. ما نطلقش. اما كي تقول لي شاب عليك وقاري عليك حسيت روحي فيها هذه شغل اسوف اختي ما بنتش قدامك بعدها. صغيرة عليك وشابه عليك وقاريه عليك. jamais انا بالي اني النوم مازال ما parce que رقدت مقبل ونض. انا نروح المحكمة. صحة فطوركم وصحة رمضانكم وصحة رمضان كاع شعب الجزائري ان شاء الله. راكي متلقى 100 مليار de fois. صحة.